فقد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الدين عند الله الإسلام ধরো ধরো না গো ধরো না গো এলে তো وأساتذتنا العظام وزملائي في الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إني أريد أن أعلمكم كلمات عديدة حول الموضوع من الأشياء يا معشر المسلمين जो बैक टू बैक दो चीज में पोजीशन में आ गया والانقياد والذل بتوحيده والإخلاص له وطاعة أوامره وترك نواهيه ومن ذلك آداء الصلاة وآداء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت وهو مأخوذ من السنة النبوية كما جاء في حديث جبريل عليه الصلاة والسلام عن ناهية الإسلام فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت يا أيها الحاضرون الإسلام كمنهج الحياة لسلوك الإنساني الإسلام رسالة الوحدانية ورسالة الإيمان ورسالة التشريع إذ يقدم الإيمان نظاما متكاملا للتقسيم شكل مجالات الحياة الاقتصادية والعصرية والروحية والميراث وفي نظام الأقوام الشخصية وفي النظام السياسي وغيرها من أمور فلذلك قال الله تعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت الإسلام يا أيها المؤمنون الإسلام هو الإقرار أن الله واحد لا شريك له في العبادة وأن محمدا صلى الله عليه وسلم هو عبده ومبلغ رسالته الذي بعث للناس جميعا وقد أفلح من اتبع شريعته وهذه الشهادة يا سادة الأمهات اعلموا مجرد النطق بالشهادتين لا يكفي فلا تتحقق الشهادة بأن الله لا إله إلا هو حتى يطلب عبادته غيره ولا يتحقق إقرار نبوة محمد صلى الله عليه وسلم حتى يتبع شريعته فيعمل بما أمر به ويترك ما سبق عنه لأن الله أمرنا باتباع الرسول صلى الله عليه وسلم فقال الله تعالى وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وكذلك جعل الله سبحانه وتعالى الصلاة أهم أمر بعد الشهادتين والصلاة سلسلة من الأفعال يؤديها المسلم بأوقات معينة على هيئة معينة وأساسها فكرة الاتصال بالباري جل وعلا يا معشر المسلمين خصائص الإسلام كثيرة منها الأول الإسلام مصدر رباني من عند الله عز وجل خالق الكون وخالق الحب والكمال مخرج الحي من الميت الثاني رسالته عامة عملية أي أن رسالة الإسلام عامة لجميع الخلق باقية إلى يوم الدين ثالث الإسلام دين البشرية الرابع الإسلام دين التوازن ختاما أدعو الله أن يوفقنا بالعمل الصالح والخير وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू वेरी गुड